جاي تشوفون تشينكو هذا البيت جدا تعبان. اليوم انت الك الكاميرا، الك الجو، ناشدي. ابسط شيء تمنيت انه امتلك ولو حتى 50 متر يعني باسمي اني وهذا الطفل. البارحة الدنيا غيمت ونقطت، اني غيمت ويا الدنيا. زينة طب لا تخافي زينة، انا يمك. عافية بزينه. تعالي نازله، تعالي تعالي، يلا يا بطلة، يلا يا زينة، يا زينة. $100 بحساب فاتن من زينة الكاظمي. يعني هاي سوالفك ثاني تجيب لي مكان؟ لا لا. تلبسين حيه لو لا يا زينة؟ لا لا ما البسها. اعطيني شعورك. سودا ومسخمه. اذن تفضلي. ماكس. تفضلي يا زينة الكاظمي. بدك تحكي ثاني؟ هذا مبلغ مالي بسيط، هذا مقدم من إدارة القناة عن طريق يصير النجم اللي عندنا اللي يجي.